السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح او لاباس عليكم. كي يلحقكم la vidéo تاع اليوم، واش راكم البنات؟ ان شاء الله راكم غاية، راكم لاباس ولا عليكم. وحده وحده فيكم حبيت نرحب les abonnés اللي دخلوا في قناتي، نقول لكم مرحبا بكم في قناتي، نورتوني وفرحتوني بزاف بزاف، وبوسه ليكم كبيرة. كما راكم تشوفوا صبحت مع القهوة، الله الله، قهوة بلا سكر مع les galettes تاع الشوفان ومع beurre de cacahuète، معاهم التفاح، كي شغل les tartelettes هكاك صغار، بصح les tartelettes هادو spécial تاع الريجيم تاع صحاب ال sport. كيما راكم تشوفوا لازم كيما راكم تشوفوا، الله الله، اللي يشوفني يقول لي ما كاينش ريجيم. الحمد لله ماشي يعني راني régime في القاصح، يعني normal. مهم ما نديباسيش limites تاوعي، يعني ما ناكلش بزاف، ولا ما كي ناكل حاجة ما ناكلش بزاف، ندوق برك، هذا ما كان. كيما راكم تشوفوا البنات، هذه هي قهوة كحلة بلا سكر مع les galettes تاع الشوفان، لازم بروتين. كيما راكم تشوفوا يعني كي تصنعيهم يجوا كي شغل les galettes هكذا، كي شغل les tartelettes. وهنا الوجهة تاعنا كنا رايحين ل Alger، الجزائر العاصمه. نديكم معايا البنات، الراجل اللي كان عنده شغل وحبيت نمشي معاه وما حوست شوية وعجبني الحال بزاف بزاف، parce que نحيت على خاطري وكانت سميشه، الله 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 يبارك، surtout هاد ال journée قبل رمضان كان الحال بزاف بزاف شباب. حبيت نديكم معايا تحوس شوية. كيما راكم تشوفوا طريق بزاف خاسرة تاع طريق من البويره ل Alger، كارثة catastrophe، غير التليفون في ال support ويتحرك، كارثة الحفر، سبحان الله، غير الطريق تقولي كاع ما راهيش طريق، هذاك l'autoroute. كيما راكم تشوفوا البنات، واش نقول لكم، دوكا نلحقوا ل Alger ان شاء الله، نوريكم شوية مقتطفات صغار هكذاك. هنا كيما راكم تشوفوا انا الفوق عند مقام الشهيد، منظر ولا اروع. حبيت نشارك معكم هكذاك روتيني ولا نهاري كيفاش جوزتو كامل. واش نقول لكم البنات، خليكم على فيديو. هنا كما راكم تشوفوا البنات، بعد ما هبطنا من مقام الشهيد حبيت نروح لصابلت. كما راكم تشوفوا وين داير ال manège، حبيت نلعب سيدي مازلنا صغارين، قلت زوجي ديني نلعب، قال لي والله غير نديك ما خليها في خاطرك. الله يبارك، ركبت في هذه العجلة كبيرة بزاف بزاف شابه، وعجبني الحال بزاف بزاف، وكانت كبيرة وتشوفي كامل Alger، الله يبارك، وعجبني بزاف المنظر. واش الحاجة اللي حيرتني هنا في Alger، حبك الناس يعوموا normal malgré كانت سميشه صح، mais شوية البرود يعني، mais والله غير كانوا يعوموا. كيما راكم تشوفوا حبيت نصور لكم هكذا مقتطفات، mais المنظر بلاصة هذه بزاف شابه في صابلات، يلعبوا ال vélo كامل، الله يبارك، عجبني الحال بزاف بزاف. كيما راكم تشوفوا حبيت نركب هذيك العجلة الكبيرة وحبيت نصوركم، شوفوا الله يبارك كلش راه يبان، شوفوا la plage الله يبارك، والناس راهي تعوم بصحتهم. كيما راكم تشوفوا البنات، اني وينه mais عباكم خفت فوق اللازم، parce que عالية بزاف بزاف، الله يبارك، عالية فوق اللازم وتشوفي كامل كامل. كيما راكم تشوفوا البنات عجبني الحال، mais هذاك ال manège تاع البابور خفت، ما نكذبش عليكم، parce que ركبتو خطره في الغرب غير خلعني بزاف، من هذاك ما نحبوش، نحب برك هذه العجلة الكبيرة بزاف مليحة، parce que تشوفي كامل Alger البنات. واش نقول لكم، خليكم على فيديو. وهنا كيما راكم تشوفوا البنات صورت لكم هكذاك شوية مقتطفات برك، mais الله غالب زوجي ما حبش نصور بزاف، قال لي من اللي جيتي وانتي حاكمه هذاك التليفون على راسي. ما حبش parce que الله يبارك حوسنا بيا، رحنا لحيدره، رحنا لباب الزوار، سوق باب الزوار نحب centre commercial تاعهم بزاف هايل بزاف بزاف نحبو، même كانوا دايرين بزاف تخفيضات بزاف promotions كانوا دايرين، عجبني الحال. mais ما نقدرش نصور لكم بزاف parce que كانوا الغاشي بزاف بزاف، وين الاماكن اللي كنا فيهم كانوا بزاف الغاشي، وكنت éviter maximum ما نصورش الناس. mais الله غالب مع الزوج قال لي وين تروحي تصوري تقلق شوية. mais صورت لكم برك هكذاك شوية مقتطفات. هذا ما كان. واش نقول لكم البنات، خليكم على فيديو. هكذاك البنات حبيت نطلع عليكم شوية شوية، ننوع في الفيديوهات وفي الروتينات باش ما تكرهوش مني، باش ما تملوش مني، نجيبكم غير جديد ان شاء الله. وكما راكم تشوفوا هنايا عجبتني هذه، حبيت اني نصور معكم شوية. هنا قلت لكم مازلنا في صابلات، يعني ما صورت لكم بزاف وين رحنا الاماكن كامل كامل، يعني في حدره وفي باب الزوار ما صورتش كامل، يعني الوقت ما ساعدنيش، الزوج تاعي مقلق شوية. وزيد الناس بزاف surtout في centre commercial كارثة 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 في ال circulation باش تقاري، والله غير catastrophe، والله غير. مهم الحمد لله واحد فوت journée بزاف شابه. وهنا كيما راكم تشوفوا جبت ولدي يلعب وين نسكن انا، حبيت هكذاك نروحكم شوية من الروتينات. يحب يلعب هذا ال jeu بزاف هايل، في تلفزيون كبير يحكم هذوك les ballons يبقى يضرب فيهم في الحيط، mais كي يضرب في الحيط في هذوك les jeux يكونوا كي شغل، يعني كي تضربي حاجة كي شغل تجيبي الهدف تاعك هكذاك. شوفوا البنات عجبوا الحال بزاف بزاف، نحب هكذاك ولدي ندير له العاب، يعني يكتشف هكذاك مادام صغير الله يبارك. كيما راكم تشوفوا يحب يلعب، يحب يتحرك ويخبطني بالبالون هذاك ويخبط باباه. وهنا دخلت انا وياه نلعبوا، même الزوج تانيك عجبو الحال بزاف، même ولدي ندي خطره على خطره نحب نديه. وحبيت ان شاء الله تانيك ندخلو la crèche هكذاك باش يتعلم، ما يكونش وحده في appartement يحس روحو برك يدور وحده. كما راكم تشوفوا البنات وكان عجبها الحال بزاف بزاف، يحب يلعب، يحب les ballons، يحب هكذاك يرمي. وهنا قعدت نصور فيه شوية شوية، حبيت نوع هكذاك في الفيديوهات. كما راكم تشوفوا البنات قعدت نلعب انا والزوج، même الناس كانوا هنا ما كانوش بزاف الناس، يعني غير ولدي كان يلعب parce que كاين بزاف les jeux الله يبارك. حبيت هكذاك نصور لكم شوية، نوع لكم في الروتينات البنات هكذاك خير. نجيكم من جديد كما راكم تشوفوا. هنا كان غير يعني المشهد تاع la télévision هذاك، دار ديكور واحد اخر تاع الحوت كامل. شوف ولدي كي يلقاني حكم التليفون يجي عندي يقول لي allô allô allô، قلت له العب بركة من الو. كما راكم تشوفوا دار له هنا petits poissons كما راكم تشوفوا، يضربهم هكذاك ومن بعد يجيب الهدف تاعه. شوفوا البنات. وهنا كما راكم تشوفوا كملت مع ولدي، دخلنا في اليوم الثاني البنات. كما راكم تشوفوا كان عندي belle journée مع صاحبتي، ربي يحفظها ربي يخليها. كما راكم تشوفوا خرجنا نفطروا برا، عجبني الحال بزاف بزاف، فوتنا بزاف journée بزاف شابه. رحنا نديروا شعرنا في زوج او هكا فطرنا برا. حبيت نصور معكم مقتطفات صغيرة هاوليكم، كلينا tacos، salade César كما راكم تشوفوا، بيتزا végétarienne كما راكم تشوفوا، كنت دومونديتها انا، ايه راح الريجيم. كما راكم تشوفوا قلت لكم عندي يوم مفتوح ناكل واش نحب، وليدها الله يبارك دوموندات له همبرغر. كما راكم تشوفوا جينا عند صالون جوال باينة. درت les mèches انايا حبيتهم كي شغل بلاتين شوية، خرجوا عليا الله يبارك، يعني بمناسبة حلول رمضان المبارك وحلول ان شاء الله العيد، واحد يشونجي شوية مع اللي كينقصتو كاع تبدل كامل، وزاد شونجي تانيك شعري هكذاك خير. كما راكم تشوفوا البنات شونجيت شوية، راه صاحبتي كانت معايا ربي يحفظها ربي يخليها، هي تاني دار شعرها وانا تاني حاجة باينة البنات. صورت لكم هكذاك شوية، هذا ما كان البنات. صورت لكم ال journée تاعي كيفاش فاتت واليوم تاني كيفاش فاتو كامل كامل، ما خبيت عليكم والو البنات. وهذه هي، حبيت هكذاك مقتطفات صغار. وصحة رمضانكم وصحة فطوركم، وان شاء الله رمضان دخل علينا بالصحة والهنا. هذا كان اول فطور ليا رمضان، درت الحريره والبوراك و les boules تاع هذاك وشلاضه، حاجة خفيفة. هذا ما كان، ما كثرش الماكلة وشلاضه، هذا ما كان. وكازوز يعني كوكا zéro sucre، ما سيبورتش بزاف السكر، وعندنا jus تاع fruits. هذا ما كان الفطور تاعي، كان اول رمضان. هذه هي واش نقول لكم البنات، صحة رمضانكم وصحة فطوركم وصحة سحوركم، وتهلاو لي في روحتكم بزاف بزاف. وإلا عجبكم la vidéo حطوا لنا j'aime شابه كبيرة كيما نتوما. ودرت البرقوق، هذا هو البرقوق تاعي ال simple البسيط. هذا ما كان البنات، وان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع البنات تاعي. واش نقول لكم، تهلاو في روحتكم، ونرحب رحب بزاف بزاف les abonnés جدد اللي دخلوا في قناتي، نقول لكم مرحبا بكم وحده وحده البنات. تهلاو في روحتكم، bye bye.